أن الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله المتوحد بالجلال والعظمة اللهم إنا نسألك بعزك الذي لا يرى وبملكك الذي لا يضاء وبنور وجهك الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ولي المتقين اللهم يا ولي المتقين يا رجاء الخائفين اللهم يا من نصر أولياءه يا من أعز دينه يا من نصر أولياءه يا من أعز دينه يا من نصر عبده يا من هزم الأحزاب وحده يا هازم الأحزاب يا مجري السحاب يا رب الأرباب يا منزل الكتاب نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى عزا للإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم ارفع علم الجهاد اللهم ارفع علم الجهاد اللهم ارفع علم الجهاد واقمع أهل الزيغ والفساد والعناد وارزقنا شهادة في سبيلك مقبلين غير مدبرين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم اجعل في هذا الشهر فتحا للمجاهدين في كل بقاع الأرض يا رب العالمين اللهم أنزل عليهم من بركات هذا الشهر اللهم أنزل عليهم من بركات هذا الشهر اللهم ارفع الضر عنهم اللهم ارفع الضر عنهم اللهم انصرهم في فلسطين وفي الشيشان وفي كشمير وفي الفلبين اللهم انصر قادة المجاهدين في أفغانستان اللهم شد أجرهم وارفع قدرهم ويسر أمورهم واكلهم برعايتك واحفظهم بحفظك اللهم أيدهم بتأييدك اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ونعوذ بعزتك أن يغتالوا من تحتهم اللهم سدد سنانهم واربط على قلوبهم وثبت أقدامهم واهدهم سبل السلام اللهم اجمع كلمة قاداتهم على رضوانك اللهم ارحم المأسورين من المجاهدين في كوبا اللهم انزل عليهم رحمتك التي وسعت كل شيء يا رحمن السماوات والأرض ورحيمهما يا رحمن السماوات والأرض ورحيمهما أنزل رحمتك على المأسورين من المجاهدين في كل مكان اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا البطش الشديد يا ذا البطش الشديد يا قاسم الجبابرة يا مذل الأكابرة يا من عز وارتفع يا سامع كل شكوى يا رافع كل بلوى يا موقن الغرقى هل في الملأ إله غيرك فيرجى أم هل من حاكم فترفع إليه الشكوى اللهم إنا نشكو إليك اليهود والنصارى اللهم اخسف بهم الأرض وأغلق بهم البحر اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم عليك بأمريكا وأعوانها اللهم انتقم منهم اللهم انتقم منهم اللهم أدل دائرة السوء عليهم اللهم أدل
الداء وتسم عليهم. اللهم اطف الرعب في قلوبهم ورد الخائبين. يا ذا الجلال والإكرام.